مرحبا بكم معايا في la recette تاع le riz avec une sauce indienne. Donc هذا رز هندي بزاف سهلة وبنينه. نبداو مع الوصفة tout de suite. Alors on va commencer par le poulet qu'on a coupé en petits dés. نبداو بال poulet الدجاج اللي قطعناه مربعات moyennes، ماشي صغيرة بزاف ماشي كبيرة. La quantité ديروا على حساب les personnes اللي عندكم في الدار. Maintenant je vais mettre du yaourt nature، نص yaourt nature، نص boîte. Et ça reste les quantités, ça dépend de la على حسب la quantité اللي عندكم تاع الدجاج. الا درتو une plus grande quantité ديروا une autre une quantité كبيرة تاع le yaourt. دوكايا ندير les épices تاعي. نبدا بفلفل كحل، فلفل حار احمر، كوري، du sel ملح، je râpe حبة توم، de l'ail, une gousse d'ail. Je râpe du gingembre, زنجبيل، نزيد huile d'olive، زيت زيتون. Et je mélange, نخلط. بعد ما j'ai bien mélangé تاعي la marinade نغطيه. نخلوه يماريني pendant un moment، تقدروا تخلوه même toute une nuit، ليلة كاملة، ولا تقدروا تاني تخلوه juste quelques minutes، 10 minutes ولا 20 minutes، de toute façon un moment باش يحكم كاع هادوك les arômes. Alors نحيت توعي، خرجت توعي هادوك les le poulet هذاك la marmelade هذيك، ونحطو يتقلى. Alors le poulet تاعي راه قريب يطيب، غير يطيب نحيه من المقله وندير البصل و la sauce تاعي quoi. On va couper notre oignon en dés. نقطعو تاعنا البصل درت شوية زيت في المقله تاعي. دوكا je vais mettre البصل، نحط البصل تاعي. ونخليه يتقلى يدبل كامل. دوكا نجي ندير quelques épices تاع البصل كي طاب لي هكا. نعاود ندير les mêmes épices اللي كنت déjà درتهم في اللي كنت درتهم déjà في ال poulet. نديرو la tomate، دوكا نزيدو la crème تاعي. On va rajouter la crème. Laisse mijoter quelques minutes، نخلوها تغلي. هكا واحد دقيقة ولا juste باش هذيك la crème تخلط مليح مع la sauce tomate. ومن بعد نزيد تاوعي le poulet. Alors دوكا بعد ما طابت لي شوية هذيك، تخلطت لي bien هذيك la crème مع la tomate، je vais ajouter، نزيد le poulet، الدجاج تاعي هذاك اللي كان طاب. نخلط la sauce de poulet مع la sauce تاعي مع هذاك le poulet. نخليهم quelques minutes juste باش هذاك le poulet تاعي يدخل bien في هذيك la sauce. Après on se retrouve مع le plat. Alors ici درت قيس كاس تاع روز، غسلته، لازم دائما نغسلو الروز تاعنا، ودرت تاني la même quantité، نفس الكاس تاع الماء. Donc un verre d'eau avec un verre de riz. هنايا j'ai utilisé le riz basmati. نخليه يطيب حتى ينشف، يشرب كاع هذاك الماء. Je vais mettre un peu de sel، ندير شوية ملح ونخليه يطيب حتى يشرب كاع هذاك الماء. Alors كي تبدا دير لي هاد les bulles، هاد شغل دير لي تقيبات هكايا في الروز تاعي ويبدا ينقص لي الماء، يكون تاعي الروز طاب. Voilà، ما نخليهش يطيب بزاف، donc غير يبدا يدير لي هذوك التقبات نحيه من النار ونصفيه. On prend هذاك le riz تاعي، روز ال riz تاعي نديرلو un peu de curry، شوية زيت، Alors le riz تاعي هاوليك درتو في un bol كيما هدايا وطبعتو directement فيه، c'est assez simple. Je vais décorer، نديرلو شوية هنايا معدنوس، du persil، ونحط la sauce قدامو. Alors le plat تاعي وجد، حطيت le riz de côté مع la sauce قدامو. ما بقى لي نقول لكم بالصحة، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. À la prochaine vidéo ان شاء الله، bye bye.